معليش قلت لك دوك يجي خوتنا live تاع عليكم لكل احترامات الشعب هذا اللي على بالي بلي راكم تقولوا النشيد النشيد، والله مانيش باش يخسره ولا اكثر من خوتي، احتراما يعني للدولة تاعنا، احتراما للشعب. رانا نهضروا زعما راكم ديروا commentaire باش تلعبوا على ال moral ولا حاجة. non non معليش، لا non معليش خوتي، هذاك رموز الدولة ما ندخلوش هنا في رموز الدولة. نحترموا في بلاصة تقول لي نشيد قول اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، صلوا على النبي. هذه حاجة مليحة خوتي، احتراما للدولة تاعنا، احتراما للشعب، ما نستهزئوش بهذا الصوالح. خلاص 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 صحيح صحيح خلاص طلعوش. لا تشوف باش شكون عيط له، هذا اللي عيط له شكون؟ ورا بدر، ورا بدر هذه. والله انا طلعت بدر، ملي طلعت بدر نهرد السوق. انا مش عارف اللي يدور عليها، شتو ذاك اللي كيبدا يقول له. لا هو دابا نديرو فيه. ايه اقسم لك بالله، اقسم لك بالله غير دار عليه خويا تقول ما يعرفوش. بصح راه مأمن direct، اي راه مأمن يعني direct. ما تخرجش على الموضوع زعما، خاطرش واحد الوقت اللي يقول غادي نخدم غير نسا ما خدمش الرجال. على بالي انا اللي مشى قال لي، قلت له العساس كون ما يجيش la mairie بكري شاد له، قال لي نضربه ب 40 سنة حبس. مش حاسي؟ هو قسما بالله قال لي العساس الا ضربته ب 40 سنة حبس ماكش حاسي، وعنده واحد الشهرين ولا كيما درنا راه كتمني بالضحك. واليوم قال لي ما قال لي نسمح لهم، هو كل يوم واش اي عايش زعما نقول بدرو، زعما نقولوا زميلي بدرو راني مرشح روحي ومنا، راك فاهم؟ بغيت نهبلو بدرو بلا ما جا. المهم على فان تتخلص. اي يا بدرو يا ودي منك انت راح كلش منك انت ولا ما قبضنا. بدرو شو هو ربي يرشح روحه. دوك حنايا شوية كي نعاود نطلعك نقول لك راني باغي نرشح روحي وراهم الشعب معايا ومنا ومن انت فاهم، تجيب كاش carnet ولا وقول لي روح من اليوم راك maire. ودي نزيد فانا ندور عليه، هو كرهني déjà وزيد ندور عليه. لا وقال لك نعرفها، لا parce que كان concentré في الدرس، قال لك راه عندنا درس خويا. اي حاجة يلا بصح الزلج دروك ما يطلعش، لازم نهبط لازم نهبط. لا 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 مازال ما يبعدش. اقعد. هو انا كنت بانت له عليا اليوم. لا كان هو يبغي ال maire، هو يبغي، حنا هذيك الشيء كنا نديرو كيفاش جات تاع ال maire. انا على بالي حنا كنا نهضروا اسئلة يعني شي حاجة تكره في حياتك، شي حاجة غبناتك. حمزة قال اش راك متمني في حياتك؟ قال نتمني نكون maire. انا حيه. اي والله لا كارثة كارثة. باين حرق البوسكي. اي السؤال كي ما يفهموش، السؤال كي ما يفهموش، قال لي ما تدخلش، والسؤال كاع ما عرفوش شنو يقول، قال لي ما تدخلش في الشخصية تاعي امور ضميريه وخلاص. قال لي لا لا وليا هو شو يدير، هو يا يبدل لك ال sujet، يا يدخلك في حيط واحد اخر، يا يحكي لك على حاجة واحدة اخرى. لا بصح عجبته تاع ال maire، ما بغاش يخرج. غير ملي عجبته الباك هو شو هو ال sujet تاع ال maire. سيف جا سيف مهني يعني شوف يعني اي بدرو ماشي حمزة، خلي يكمل في المشوار تاعه بصح من بعد خليه يوالف لي يا راسك. خليه شو يدير، ايه خليه شو كي شغل بدرو يطرح عليه اسئلة ويطرح عليك مش قادر، وخليه يوالف لي قبل لا خاطر شي يعضني هكا في اي لحظة. طلعوا شو طلعوا بلدية وهران. قلنا الاسم تاع البلدية تاع بوسكي حجه اللي حنا نسكنوا فيها، قال لك غندير اسم ديال البلدية. هو يبغي وهران، المرة اللي فاتت قال لهم تحيا وهران. قول حمزة ايه حمزة وين راه؟ مي تبغي تسقم راني جاي. قال لك واحد السيد اللي dédicace القجر حمزة. لا لا بس هذا اللي بقى لي هذا حتى في الجوار هذاك. اعضاء الحزب شكون هما قال لك؟ هاي الاباتشي مش يطلعوا. لا ملي الاباتشي ولا اباتشي من عام مازال ما بانش. لا لا يجي. لا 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 انايا كنت معاه ايام الترك، ايامات الترك. ايه اللهم انا نستودعك المسجد الاقصى. كاري thank you. كريم العزيز الغالي، إنا نستودعك المسجد الأقصى وما حوله، أرضه وسماءه وأهله والمرابطين فيه. الجارين هذه الله ينصرهم إن شاء الله. سؤال زكروت، أعضاء الحزب شكون؟ إيه ولازم هذوك صوالح، لازم أعضاء الحزب وكاع باينة. أي بصح حمزة. إلى طلع متهالي كاع أنا نجي مع الزكروت. حمزة خليه يجي معاه باش ما يهربش، خليه شوف اسمعني مليح، أنا لازم تجي معاه. صح لا مش باغي يرفد يعني جبت الحرام راه يبان لهم على البلدية ضرب عباد اللي تحياتنا عيسى. اي استحلال الموضوع، والله ما بغى يرفد، هو استحلال الموضوع، راه ملي يهدر وحده، راه ملي يهدر اللي بات يهدر، راه ملي يهدر لما في اليوم سقسي على الرشوة، هذو الصوالح كاع نسقسوهم عليهم الحزب. هو كيتفكر الموضوع شي دار، راح يروح يفتح live وحده. العزيز اي انا لازم نجي معاه، خاطرش انا ما نقدرش ما نجيش معاه، باه الواحد يوقف شوية، وانت هي لازم contre، دائما contre. بدر انت ماشي هذيك خليها مع التالي. حمزة خلي بدر يطرح له اسئلة زعما نقول لها ولا بدر راه مختص في هذو الصوالح وكاع مختص هي بدر اليوم وما ذاك انا كنت لابس. اي مع هو هذيك الطابله ال micro ال ordinateur قدامك وكذاك شايف. ايه عقبه جبنا ذاك ال PC، جبنا والله ما بغى يرفد، هو السيد فكرنا عليه، فكر هو راه سارح حسب روحو déjà راه maire، راه يشوف فيكم، راه يشوفوا مش يتفرج. لا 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 راه live يا 5 سنين. شفيت عليك كنت تقرا معايا ربي يحفظك. صح وين قال لك البلدية يسميها وهران، قال لك البلدية بيسميها وهران. هو غير كيما قال لهم تحيا وهران. bloqué، قال لك راه bloqué justement راه يخرج لي ولا غير نيش راه bloqué، ها هو يخرج لي واه وهران bloqué. كيف bloqué؟ انا bloqué على بالك قال لك يتفرج والله، قول له شكون يديروا الحملة. مرحبا مرحبا خويا، الحملة اللي تديها ان شاء الله. يشوف ال compte تاعو، وين يشوف ال compte تاعو؟ قال لك راه طالع و bloqué. لا ما راك فاتح، لا صحيح راه يبان bloqué c'est vrai. ايناس فهله بدر قول له انا ال compte، اي دوك نقول له انا معاك. لازم يعاود ال live، قول له عاود ال live متهالي كاع. اباتشي طالب حمزة، اباتشي وراه 5 سنين بدر مش حاجة سهلة. تاع 5 سنين. قلت له اش قريت شعبه، قلت له اش عندك شعبه، اش قريت؟ قال لي انا قاري في كاع النواحي. خلاص الناحية العسكرية الخامسة الزوجة. قول له زابوله فيك معليش تيتا نديك abonné اختي العزيزة مرحبا. سامح فينا الله غالب بنت البليده، والله لا راهم سامحين فيا انا فان شغل راني سامح. اليوم درت شوية live بصح ما درتش بزاف، شغل هنا في بارباز، راني في باري حمزة. ما كاينش منها. اروح. No, this is not lie. وتحولت هنا ما كاينش connexion بزاف c'est vrai. انا بانت لي راح هذيك البلاصة والله اعلم. حمير اخويا من حقه. انا دوك نقول نديرو الحملة بين هذه. الله يسلمك. بصح ما درتش فيه بزاف، درت فيه واحد 25 minutes ولا. قاري في كاع الابتدائيات، قال لك اسمعي قاري كاع في الابتدائيات. قال لك في ال live تاعي بان طالع معاكم. طلعوا ولزق راه يهضر اوناطو. الله قال عاود طلع. قلت له شدير من حتى البطالة؟ قال لي والو، كل واحد تلحقو 20 اورو الصباح. واه والله يستهوى العملة صعبة ما يزعقش. والتليفون سامسونج. نوكيا سامسونج. ميرسي يوسف، ميرسي وحمزة رئيس الجمهورية. نرد في privé، دوك نرد عليك. واش من privé بصح؟ اسم جا لا مش عشتاهي. يجيك سمعتي سيدي عمر، سيدي عمر القنوني السيد السادس. ميرسي واحد ديزاد تحت من الناس تلمسان. اباتشي خاوتي ما كاش. قلت لك راه bloqué والله ما فهمت. privé تاع الانستغرام ولا التيك توك؟ OK ما كاش مشكل. بدر خويا قول لحمزة صباع تكبس من التكبيس، نحبس ولا نزيد؟ قال لك صباع يتكبس من التكبيس، نحبس ولا نزيد؟ ربي يحفظك. نص الشعب كاع زكروط. شخصي مليح ربك ويسي على بالك إذا كيف لاستي من الدين كارطيه. راني هابط غدوه ان شاء الله، راني هابط للدار حمزة. ما كاش منها والله، راني هابط غدوه. هي تروح ان شاء الله. سمعت عيط في البلاد يا فهمت. بالي مانيش متاكد، راني في فرنسا دروك. ان شاء الله ربي يسهلك خويا العزيز. الا بتبغي تجي على مارساي قول لي. وكي نكون جاي نجي على مارساي. قاطس طوموبيلك ما طلعتهاش المرة التالية. انا نسكن في فرنسا. واه على بالي، واه على بالي. هيا سما انا قلت نهبط الا كتب ربي فوت يامات ومن بعد نعاود نطلعها. بدرو قول ان شاء الله عيط لزكروط يعاود ال live. قبلين عيط له. يسمى تجي على مارساي. On attend نعيطوا له. قال لك راهم كويسين هنا معاه. هادو راهم يتفرجوا، هادو راهم يتفرجوا في ال live وراهم يعيطوا له زعما exprès ça y est. هادوك هدرنا عليهم، هدرنا عليهم، هدرنا عليهم. وصاحبي الدجال ولا غالب. ايه قول له راه معاكم في ال live. واحد الجماعة راهم يقول لي راه معاكم في ال live، كانوا ملاقيو. واه راهم كويسين هنا، راهم كويسين عندنا. قدروا معليش privé من بعد نحتاجك، ما كاينش مشكل خويا العزيز. بصح واش من privé قول لي، وكاين سبعة. انا ال privé هذا تاع التيك توك شوية وك ما يعيني، ما فيه لا mémo vocal ما فيه والو تاع التيك توك. OK dédicace ناس مسيله قال لك السي حمزة. ناس مسيله ومسيله ومسيله يا خويا. مسيله مسيله. واش بدرو ما حطيتش الايميل تاع الخدمة شوفر؟ ايه والله لا نسيتكم، والله لا نسيتكم كاع. هاك شغل جيت transport وكاع شغل عييتك فاهم، راني étranger. وصلتنا درنا التيك توك. ماشي انا يا صاحبي. ماشي ايمن، راني في باري. لا باتشي حمزة. dédicace بني راشد. تحسي الشيخ السي عيسى. لا حمزة هاني كاين قاعد bloqué هاني. تحسي الشيخ السي عيسى حاجة باينة. السي عيسى روح نهبطو ونعاودو نطلعو، روح نهبطو ونعاودو نتلايمو، روح شو نهبطو باي واسي روح. روح اهبط تما، اهبط. تحياتي للناس المسيلة خويا العزيز. حمزة تبان هذيك هي non على حساب. طرحت لهم السؤال هذا شو راه يعيط رجع. قلت لهم est-ce que اليوم عجبكم ال live يعني من ال début حتى la fin، يعني حتى الى وقتنا هذا لازم نسالوهم باش نعرفوا روحنا اش نديروا. حمزة بالك حاجة ما عجبتهمش. والرايس حتى كي تبان لي سهل. انا بدرو قولوا انت بعد نطلعوا. اسمح لنا الشيف. ها ولا قولها لها، قولها لها، قولها لها، قولها، قولها لها، ولا يسمع. قول له حاويته. خلينا من راني حاوشته، راني حاوشته. كما يقول سيد المير، كما يقول سيد المير. صاي. لا هو يحكم خويا، الحكم ليه هو حمزة. هو راه باغي، هو قلت لك هذا صاي العقلية تاع 10 العشر. اش راك تشوف ابراهيم؟ ولا والو والله حاجة. غادي دير live ولا شي بغيت دير live ولا نروحو نرقدو ولا شنو نديرو؟ روح نجي، روح نجي. شنو بدير؟ بتروح؟ نبغي ندير live لو كنت جاي. انا نقرعو لك. تدري تخلطها ولا كملوها؟ خلطوها وحنا بين تفركت بين فركت. روح هذاك كل واحد يقدر طريقه باريكو. لولو شكرا. ولا خاوتي ما برام خويا نكسو هنا ثقيلة. سما نفتحكم عندك مرة. مازال مكواسي عادي، انا راه خارج من الاول راه لايف. واش لايف؟ بلوكي عدا ولا من ما فهمتها سيدي. ما بغاش. زين. خلي لي زوم تاقاني والله لا لا يا زيد، اليوم درنا ال live بكري، رانا من 11 حنا هنايا. ما يدير live ما والو، حبسو c'est bon. جات شنو نعيط له؟ connexion عندك كي والو حمزة. معكم حمزة connexion عندك vraiment عيانه صاحبي دروك. ابراهيم تلقاو من بعد. Connexion راه عندها كي والو، معليش حمزة. Connexion.